بتعتبر مدينة القاهرة من أكتر مدن الشرق اللي استأثرت بالكتابة والتاريخ، فأطلق عليها جوهرة الشرق، وده لأن عمرها بيزيد عن الألف عام. بيرجع تاريخ بعض أجزاء من المدينة إلى عصر الدولة الفرعونية، وكان بيطلق عليها نفر أو منف، واللي كانت بتعتبر عاصمة مصر الموحدة منذ أكتر من 3000 سنة قبل الميلاد، والمنطقة دي حاليا معروفة باسم منطقة عين شمس. أما تاريخ القاهرة الفعلي بمسماها الحالي فبيرجع للفتح الإسلامي لمصر سنة 640. فبعد ما قدر عمرو بن العاص يفتح حصن بابليون اللي حصره 7 شهور، قرر بناء مدينة تكون عاصمة لمصر الإسلامية، بعد ما كانت الإسكندرية هي عاصمة مصر منذ إنشائها على يد الإسكندر الأكبر. ووقع اختياره على المنطقة الصحراوية شمال حصن بابليون، واللي بيحدها من الشرق جبال المقطم، وأطلق عليها اسم مدينة الفسطاط، وتم تصميمها لتكون شبيهة لمدينة الرسول، وبنى فيها جامع كبير وهو جامع عمرو بن العاص، واللي مازال قائم حتى الآن. خلال فترة الحكم العباسي قرروا بناء مدينة جديدة بجانب مدينة الفسطاط، وسميت باسم مدينة العسكر لأنها كانت مقر إقامة الجنود العباسيين. في سنة 870 ميلادية قام أحمد بن طولون، واللي كان الوالي العباسي على مصر، بتأسيس الدولة الطولونية، وأعلنها دولة مستقلة عن الحكم العباسي. بعدها قام بتأسيس مدينة جديدة لتكون عاصمة لدولته، وسماها مدينة القطائع، واللي هي حي السيدة زينب حاليا، وبنى فيها قصر كبير ليكون مقر لحكمه، وجامع كبير مسمى باسمه وهو جامع أحمد بن طولون، واللي اتبنى على مساحة 6 فدادين ونص. استمر حكم أحمد بن طولون ومن بعده ابنه خمروي لمدة 38 عام، حتى تم هزيمتهم على يد العباسيين اللي استعادوا ولاية مصر وقاموا بهدم وتدمير مدينة القطائع، ورجعت مدينة العسكر عاصمة لمصر مرة تانية. في سنة 969 ميلادية دخل الفاطميين مصر بقيادة القائد جوهر الصقلي، قائد جيوش الخليفة الفاطمي المعز لدين الله. قرر جوهر الصقلي بناء مدينة جديدة لتكون عاصمة لمصر الفاطمية، وفعلا في 7 يوليو سنة 969 ميلادية، واللي بيعتبر العيد القومي لمحافظة القاهرة، وضع حجر الأساس لبناء المدينة الجديدة على مساحة 340 فدان، 70 منهم لبناء القصر الفاطمي الكبير، والباقي كانت عبارة عن حارات لسكن الجنود الفاطميين. وبنى حول المدينة سور ليه أبواب، أهمها باب الفتوح وباب النصر وباب زويلة، وشارع المعز أو الشارع الأعظم، واللي كان بيقسم القاهرة الفاطمية إلى نصفين من الشمال للجنوب، واللي بيعتبر دلوقتي أكبر متحف إسلامي مفتوح. كمان بدأ جوهر الصقلي في بناء الجامع الأزهر بجانب القصر الفاطمي. القاهرة الفاطمية كانت مدينة مقفولة على سكانها، وكانت الأبواب بتفتح في ساعات محددة من اليوم لدخول الصناع والعمال. في البداية قرر جوهر الصقلي تسمية المدينة المنصورية تيمنا باسم الخليفة المنصور مؤسس الدولة الفاطمية في بلاد المغرب العربي، بس بعد 4 سنين وصل الخليفة المعز لدين الله الفاطمي إلى مصر، وقرر تغيير اسمها إلى القاهرة حتى تقهر أعدائها، وخلاها عاصمة للدولة الفاطمية. من الحكايات المشهورة إن جوهر الصقلي قبل ما يتباع كمملوك للفاطميين وهو صغير كان بيشتغل حلواني، ومن هنا جت المقولة اللي بنى مصر كان في الأصل حلواني. في سنة 1065 ميلادية في زمن الخليفة المستنصر ضربت المجاعة مصر، وجف نهر النيل وانتشر مرض الطاعون، واضطر المصريين إلى بيع ممتلكاتهم ومجوهراتهم لشراء شربة الماء، وبدأوا في أكل الكلاب وجثث الموتى. واستمرت الفترة دي واللي أطلق عليها اسم الشدة المستنصرية 7 سنين. بعدها استعان الخليفة الفاطمي بالوزير بدر الجمالي، واللي اتسمى على اسمه حي الجمالية، لإعادة ترتيب أوراق الدولة وإعادة إعمارها. استمر حكم الفاطميين 200 سنة، شهدت القاهرة خلالهم ازدهار في مجالات الفن والأدب والعمارة والحرية الدينية، وحبهم المصريين لأنهم وفقوا المزاج العام المصري، فكانوا بيحبوا الأكل والفن والحلويات. بس لما ضربت ضعف الدولة الفاطمية قرر الملك الصليبي عموري غزو مصر، وتم إحراق مدينة الفسطاط اللي استمر حريقها أكتر من 50 يوم، وما نجيش منه غير جامع عمرو بن العاص اللي نجي بأعجوبة. في الفترة دي بعت السلطان الأيوبي في بلاد الشام نور الدين محمود قائده أسد الدين شريكو وابن أخوه صلاح الدين لطرد الصليبيين من مصر، وفعلا نجح صلاح الدين من طرد الصليبيين والسيطرة على الأوضاع. وفي سنة 1183 ميلادية بدأ حكم الأيوبيين لمصر. بدأ صلاح الدين بطمس هوية القاهرة الفاطمية الشيعية، وبدأ بإرجاع هوية مصر إلى المذهب السني، لدرجة إنه قام بإحراق دار المعرفة واللي كانت بتضم ملايين الكتب. كمان حرم مظاهر الاحتفالات الفاطمية الشيعية في القاهرة، وهد السور اللي بناه الفاطميين، وقام ببناء سور جديد حول المدن الأربعة اللي هي الفسطاط والعسكر والقطائع والقاهرة الفاطمية،
وأصبحت المدينة الجديدة مفتوحة لكل الناس، فتغيرت طبيعتها الملكية إلى الطبيعة الشعبية. كمان قام ببناء قلعة الجبل فوق أحد مرتفعات جبل المقطم لتكون مقر للحكم في مصر، واستمرت القلعة مقر للحكم في مصر لمدة 600 سنة حتى عهد الخديوي إسماعيل اللي نقل مقر الحكم لقصر عابدين. استمر حكم الأيوبيين في مصر لمدة 82 عام حتى وفاة الصالح نجم الدين أيوب وابنه توران شاه. بعد انتصار قوات المماليك على المغول في معركة عين جالوت وأثناء عودتهم لمصر، تم قتل سيف الدين قطز على يد الظاهر بيبرس اللي تم تنصيبه حاكم على مصر سنة 1250 ميلادية لتبدأ صفحة جديدة في تاريخ القاهرة. بعد استقرار الحكم للسلطان الظاهر بيبرس وتأسيسه لدولة المماليك في مصر، قام بنقل مقر الخلافة العباسية للقاهرة وجعلها أهم مدن العالم الإسلامي. على الرغم من أن شهرة المماليك الوحيدة كانت أنهم مقاتلين عظماء قدروا يهزموا الصليبيين والمغول، إلا أن القاهرة شهدت في عهد المماليك ازدهار في كل المجالات، خاصة في مجال العمارة، فتم بناء الكثير من المساجد والقصور والسرايات اللي كانت عبارة عن تحف فنية، وأطلق على الصناع والحرفيين المهرة لقب الأسطى. كمان شهدت القاهرة ازدهار في حركة التجارة، فبعد ما قام سلاطين المماليك بعقد صلح مع ممالك حوض البحر المتوسط، أصبحت القاهرة مقصد لكل التجار من الشرق والغرب، وده خلى كل سكان القاهرة من الأثرياء، لدرجة إن أحد الرحالة الإيطاليين اللي زار القاهرة قال إنه مش عايز يتكلم عنها كتير للناس تفتكر إنه بيقول أساطير، فمساحتها بس قد مساحة مدينة ميلانو 4 مرات. استمر حكم المماليك حتى عام 1517 ميلادية لما دخل السلطان العثماني سليم الأول مصر بعد هزيمته لسلطان المماليك قنصوة الغوري في معركة مرج دبق. عرض سليم الأول على السلطان طومان بي أن يستمر في الحكم تحت وصاية العثمانيين، إلا أن طومان بي رفض وقاد مقاومة ضد العثمانيين لحد ما قبضوا عليه وشنقوه وعلقوا رقبته على باب زويلة. بدأت صفحة جديدة في تاريخ القاهرة، لكن الفترة دي شهدت انحدار وتراجع في كل المجالات، فبعد ما كانت القاهرة أهم مدن الشرق بقت عبارة عن مدينة تابعة للإمبراطورية العثمانية، ونقل العثمانيين الصناع والحرفيين والأسطوات والعلماء للأستانة عاصمة الدولة العثمانية، لدرجة إن في أحد المرات غرقت سفينة وعليها 200 من أمهر أسطوات مصر، وده أدى لانتشار الجهل والفقر بين سكان القاهرة. سنة 1798 قام نابليون بونابرت بالحملة الفرنسية على مصر، واللي عرفت المصريين منجزات عصر النهضة في أوروبا اللي ما كانش يعرفوا عنها حاجة أثناء الحكم العثماني. بس استمرت الحملة الفرنسية على مصر لمدة 3 سنين، بدأ بعدها عهد جديد في تاريخ مصر والقاهرة، وهو عهد أسرة محمد علي باشا. محمد علي كان قائد لفرقة عثمانية بعتها السلطان العثماني لمصر للسيطرة على الأوضاع بعد خروج الفرنسيين. قدر محمد علي يتخلص من كل أعدائه، خاصة المماليك اللي جمعهم في القلعة وقتلهم جميعا في المذبحة المعروفة باسم مذبحة القلعة سنة 1811. بعد استقرار الأوضاع لمحمد علي باشا، بدأ عصر نهضة جديدة شهدت القاهرة خلاله مرحلة ازدهار مرة تانية، فأنشأ الطرق ومد مواسير المياه وبدأ مشاريع الإنارة في أنحاء القاهرة. ومن بعده ابنه إبراهيم باشا اللي بنى قصر القبة وقرر إنشاء أول خط سكة حديد، واللي تم افتتاحه في عهد ابنه سعيد باشا وصولا لعهد الخديوي إسماعيل، وده كان أول شخص من أسرة محمد علي يطلق عليه لقب خديوي. حلم الخديوي إسماعيل إن مصر يكون فيها مدينة زي باريس، وفعلا طلب من المهندس الفرنسي جورج يوسين أوسمان واللي صمم مدينة باريس البدء في بناء القاهرة الجديدة لتكون أول مدينة مخططة على النظام الأوروبي، وعرفت باسم باريس الشرق. كمان نقل مقر الحكم من القلعة إلى قصر عابدين، وبنى كوبري قصر النيل ليربط بين القاهرة والجيزة، وكوبري أبو العلا ليربط بين القاهرة وجزيرة الزمالك. واستمرت القاهرة في التطور والتوسع حتى إنها بقت بتضاهي أجمل عواصم أوروبا في العشرينات والثلاثينات، وحتى قيام ثورة يوليو عام 1952 لما بدأ الزحف السكاني من الأقاليم نحو القاهرة، فتم هدم القصور والسرايا لبناء الأبنية السكنية، وتغيرت طبيعة القاهرة الجغرافية والسكانية عن القاهرة الخديوية. وما زالت القاهرة بتعتبر أكبر عواصم الشرق الأوسط وأفريقيا، وفي قائمة أكبر 20 عاصمة في العالم، بيسكنها حوالي 10 مليون نسمة بيمثلوا 10% من سكان مصر. شكرا والسلام عليكم.